بحق الله رجال الله أعينونا بعون الله وكونوا عوننا بالله عسى نحظى بفضل الله بحق الله رجال الله أعينونا بعون الله وكونوا عوننا بالله عسى نحظى بفضل الله فيا أقطاب ويا أوتاد ويا أسياد ويا أبدال أجيبوا يا ذوي الإمداد وفينا فاشفى الله فهو المعطي المانع الله وارضى بقضاء الله الله إنك لله راجع الله ماذا في علم الله الله الخيرة في الواقع الله تدبيرك ما يسواش الله من تدبيره دعنيه الله أقلق من رزقي لاش الله والخالق يرزقني الله يا قلبي لا تهتم الله واترك هم الباطن الله فالمقدور محتم الله سوف ترى وتعاين سلم تسلم واعلم سلم تسلم واعلم سلم تسلم واعلم أن المقضي كائن من قوى قلبه عاش في الدنيا متهني آيات ألم نشرح آيات ألم نشرح آيات ألم نشرح نقرأ تشرح بالي وبذكر الله نفرح وتحق البشرى لي يا قلب امسي واصبح هم الدنيا سالي وقنع بالشيء وبلاش من يقنع يستغنيه من يقنع يستغنيه الدنيا غير مزاح الدنيا غير مزاح وانت عليها مكبي في لهو مساء وصباح عقلك فيها مسبي الدنيا غير مزاح وانت عليها مكبي في لهو مساء وصباح عقلك فيها مسبي ريح نفسك ترتاح وش تعبك يا قلبي ذا التعب كل علاش ذا التعب كل علاش ذا التعب كل علاش وأقل الشيء يغنيه خذ الرفق دليلك وترك عنك التدبير وتزود لرحيلك وبسير زمانك سير واستقنع بقليلك يأتيك الله بكثير كم عريض برشاش ينهل من المزني خذ الرفق دليلك وترك عنك التدبير وتزود لرحيلك وبسير زمانك سير واستقنع بقليلك يأتيك الله بكثير كم عريض برشاش ينهل من المزني أقلق من رزقي ليش والخالق يرزقني ريح نفسك ترتاح وش تعبك يا قلبي ذا التعب كل علاش وأقل الشيء يغنيه أوصيك بتقوى الله أوصيك بتقوى الله في سرك والإعلان واعلم بي أن الله علمه في كل مكان وإذا ينفعك الله حاش يضرك إنسان وإذا ينفعك الله حاش يضرك إنسان صفيها من الأغشاش إن كنت تطاوعني صفيها من الأغشاش إن كنت تطاوعني عفوك عمن ظلمك بعض مكارم أخلاق إعطاؤك من حرمك نور بهجة وإشراق وبوصلك من قطعك مما يرضي الخلاق أقلق من رزقي ليش والخالق يرزقني إيش علي مني وأنا عبد مملوك والحاجة مقضية ما في التحقيق شكوك ربي فانظر لي وأنا نظري متروك أقلق من رزقي ليش والخالق يرزقني في ظلمات الأرحام صورني من نطفة وبدا لي بالإنعام نعمة من كل صفة وخلق لي ماء وطعام ونعايم مختلفة ونزلت بغير قماش غطاني وسترني أقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني ما جيت إلا عريان ما أعرف ذا من ذا
ستر الله المنان وجعل للروح غذاه لبنا يجري بأمان بشرابه نتغذى وجعل للأرض فراش وسما سقفا مبنيه أقلق من رزقي ليش والخالق يرزقني نحمد ربي وعلى خير الخلق نصلي وعلى أصحابه جملة نترضى يسمح لي وحديث حما ليلاه قربني عن أهلي للمسعى قلبي طاش والقدرة أرمتني أقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني. الصلاة على النبي والسلام على الرسول.